اصور واسجل. يلا صوري، شغل ضوء تريده؟ لا لا، دا اصور already. ها محب، شلون هذا ال face اللي يقهر؟ يلا تسجيل time. يلا يلا، شنو محضريلكم؟ شنو؟ اشياء يعني حيل ناريه، يعني انا معجبه بيهن، مو يعني انا صحيح حبيتهم واخذتهم، بس انا منتظره ينزلون حتى انا اسمعهم. تخيلوا مو؟ لا، بيهم حركه. شنو هي؟ نزل الميكروفون. ليش ما مسوي فلتر بوجهك، بصورتك؟ ما ادري، لا اكو. هم؟ اكو. مالتك، يعني انت تستخدمين. ها، هذا دا نشرب شاي نومي حامض، اللي يعرفه يقول لي واللي ما يعرفه انا اقول له شنو. اللي يريد يشوف طريقه التحضير طبعا على سناب محب. واللي يريد يشوف طريقة التحضير يدخل على سناب محب. ليش صورته؟ ما ادري، هيك صورت الهام. شوفوا طريقة التحضير وشنو يعني شاي نومي بصرة يا محب. شنو شبيه المطار اول ما طلعنا؟ اول ما طلعنا المطار كمان، تعال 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 لك، انتوا وين كنتوا؟ كنا بالاستوديو ما سامعين انه اكو مطر ورعيد وازدحام والدنيا مقلوبة، بس طلعنا من ال parking ما شاء الله المطر non stop. شرب يلا مطر، خير عليكم جميعا وعلى العراق ان شاء الله وعلى كل الامة العربية، لانه هواي دول بها مطر هسه. ان شاء الله مطر خير.